السلام عليكم. أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا صفحات 55 56 و 57 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا ايفالياسيون اي سوتيان، يعني التقويم والدعم. كملنا الوحدة الرابعة كاملة، دابا حنا في الأسبوع الخامس ديالها، اللي الأسبوع ديال الامتحانات وديال الدعم. نبداو باش غنبداو لي زاكتيفيتي اورال، الانشطه الشفويه. عندنا بزاف ديال لي سيتوياسيون هنا. عندنا اولا عندنا جو ديكري ان ليو، نوصف واحد المكان. هاد ليماج 1 ريبريزونت اون فيلا، هادي راه واحد الفيلا. وهنا ليماج 2 ريبريزونت اون هابيتاسيون على كومباني، هذا واحد المنزل في القريه. اللي مهم عندنا هو كيفاش نعرفوا نوصفوا هاد لابيتاسيون. نقولوا هنا سي اون بيل فيلا، هذه فيلا زوينه. il y a des arbres aux alentours، يعني في المحيط ديالها كاينه مجموعه من الاشجار. كاينه اون petite piscine، كاينه واحد المسبح صغير. كاينه ان باراسول اي دو شيز الونجي، وكاينه واحد الباراسول، كاينه جوج ديال الكراسه مطلوقين تما. في هاد l'habitation à la campagne il y a des montagnes, il y a des forêts, il y a des champs et des vergers. كاينه حقول وكاينه بساتين. il y a des animaux, un cheval, une vache, un âne, des poulets. كاينه واحد الحمار، واحد الدجاج. il y a une famille, le grand-père, le père, la mère et les enfants, un petit chien. il y a un puits. كاينه مجموعه من الاشياء اللي نشوفوا هنا. سي اون بيل هابيتاسيون على كامباني، سي اون بيل ميزون. واضح ندوزو الوضعيه جوج، الوضعيه ثلاثه. هنا ثانيا قالك جو راكونت ان ايفينمون، نعاود واحد الحدث. هنا لا تخوازيام ايماج شنو كتريبريزونتي، شنو كتمثل لينا؟ كتمثل لينا ان ايفينمون دان ماراثون، ايفينمون دان ماراثون. كاين واحد السباق، اون كورس ولا ان ماراثون، ولكن لا كورس كتكون وسط واحد الملعب. هنا ملي كتشوف مدينه والناس غادي في الشارع، يعني راه سباق طويل جدا اللي هو الماراثون. الماراثون راه بحال كيديو من مدينه لمدينه، لكن السباق لا كورس كتكون غير وسط الملعب. اذا سي ان ماراثون. واضح. تقول بان جي اسيستي ان ايفينمون دون لا فيل دو رابا مثلا، ولا دو مكناس، ولا دو فاس، ولا هذيك. جي اسيستي ان ماراثون. il y a des athlètes, beaucoup d'athlètes de tout le monde، يعني كاينه عدائين من هذا. لو كينيا مثلا a remporté لا ميداي دور، مثلا الكيني هو اللي فاز بالميداليه الذهبيه. ما اعطيتكم مثال وصافي. هذا بالنسبه للصوره الرابعه. représente une scène de fantasia. فانتازيا هي الفانتازيا، او تسميها التبوريده. هذه واحد مشهد ديال التبوريده دون لو فيستيفال مثلا دو ازمور، او بيان دو حدكورت، او بيان دو. جي اسيستي ا اون سين، واحد المشهد ديال التبوريده. il y a مثلا تقول دي شوفو، il y a دي مثلا هادو اش كيتسماو دي كافاليي، الفرسان. ندوزو لثالثا. قالك جو راكونت هادي اون في افيك سا مير. هنا اللي مشاو للسوبر مارشي بور اشتي لا فورنيتور، يعني دوك الشي اللي خاصهم يعني دوك كيتقداو. هنا سي اون في qui s'amuse عفوا dans la campagne ou bien dans un jardin sous un pommier، تحت واحد الشجرة ديال التفاح. هنا c'est un petit garçon qui nous montre un avenue ou une rue dans la ville. هنا c'est un petit garçon, il est dans la ferme، هذا dans la ville. هذا راه في لو فيلاج ولا في لا كومباني دون اون فيرم. هذه واحد الضيعه اللي فيها الابقار هما كيشربوا الماء. وهذا هذه الصفحه 55. ندوزو دابا الصفحه 56. الصفحه 56 نكملوا ايفالواسيون اي سوتيان، تقويم والدعم. عندنا اكتيفيتي دو ليكتور، الانشطه ديال القراءه. جولي. عندنا شوفوا السهم فين غادي. السهم غادي من هنا لهنا. اذا من هنا نبداو بالحرف من هنا ونمشيو لهاد. هادو دي كونسون، حروف صامته، وهادو دي فويال، حروف صائته، لان هادو اللي كيعطيو الصوت لهادو.
اش مع اش كتولي ا. هذاك تقولي ها، لا ا ما كتنطقش ديك اش. اش مع اي، اش مع او، اش مع او، اش مع او. ار مع ا غا، ار مع اي غي، ار مع او غو، ار مع او غو، ار مع او رو. F مع A fa, F مع I fi, F مع O fo, F مع E feu, F مع U fu. V مع A va, V مع I vi, V مع O vo, V مع E ve, V مع U vu. نعاودو A, I, O, E, U, H, A, I, O, E, U. R, ra, ri, ro, re, ru. F, fa, fi, fo, fe, fu. V, va, vi, vo, ve, vu. دابا عنده السؤال الثاني. السؤال الثاني شنو فيه؟ قال لك جونتور ندور على اش اي جونكادر ار. اش فين ما لقيتها ندور عليها. مثلا ايبو، البومه او موكا، هي عندها اش هنا ندور عليها. هنا 30 ما فيهاش اش ولكن فيها ار، خصنا نديرو عليها مربع. 30 هي 30. نزهه ما كايناش، كاينه اش ندورو عليها. اوتيل كاينه اش ندورو عليها. اوتيل هو الفندق. فواتور ما فيهاش اش ولكن فيها ار، نديرو عليها كادر، نديرو عليها مربع. هنا غو فيها ار تاني، نديرو عليها مربع. فواتور هي السيارة، وغو هي الشارع ولا الزنقة. ندوزو للثالثا. جو غولي اربيطو. شنو عربط؟ هنا قالك فاليز، فاليز في كاينة فا، ها هي هنا فا ليز. هنا فو في كاينة فو، ها هي كاينة فوغي، فوغي هي الغابة. فاليز الحقيبة أو الباليزة. غا كاينة في غابة، الرباط. إي كاينة في إيبو، إيبو هو البومة أو موكا. واضح؟ دابا ندوزو للجولي نشوفو هاد النص هذا اللي عندنا لتحت. اقرأ. شنو كيقولو لنا في هاد اقرأ؟ لاحظوا معي. قالك أمينة دي، أمينة تقول، شنو قالت؟ Pendant les vacances، يعني خلال العطلة، je pars à إفران، كنمشي لإفران، chez عند ما فامي، عند العائلة ديالي. Dans cette ville، قالك في هاد المدينة يعني في إفران، il fait très froid، الحال بارد بزاف. il neige souvent، كطيح مرة، لكن غالبا كطيح الشتا، كيطيح الثلج. الناج، لا ناج هو الثلج. الناج يعني توت لي جو، غالبا في فصل الشتاء، يعني في فصل الشتاء بزاف ديال المرات كيطيح الثلج. نعاودو النص. أمينة دي Pendant les vacances, je pars à Ifrane chez ma famille. Dans cette ville, il fait très froid et il neige souvent en hiver. نعاودو كلمة بكلمة. أمينة dit Pendant les vacances, je pars à Ifrane chez ma famille. Dans cette ville, il fait très froid et il neige souvent en hiver. نعاودو. Amina dit Pendant les vacances, je pars à Ifrane chez ma famille. Dans cette ville, il fait très froid et il neige souvent en hiver. ندوزو السؤال رقم 5. قالك je supprime la première syllabe et j'écris le mot. قالك نحذف هاد المقطع الصوتي الأول ونكتب الكلمة. المقطع الصوتي الأول هو هذا، نحيدو غتبقى لي ال غيال. غيال هي الزنيقة الصغيرة، ال هي في الفرنسية، ال هي. هنا فابور، فابور هو البخار، البخار ديال الماء. نحيدو ديك فا غتبقى لي بور هي الخوف، لا بور هي الخوف. لاحظتوا هذه من حيدناها ولات كلمة أخرى، وهذه من حيدناها ولات كلمة أخرى. هنا دابا عندنا جو كولوري لو مو، ألون الكلمة. شنو الكلمة اللي عندنا؟ هي غي.
فين هي اللي كتوجد فيها غي؟ واش غيول الزنقة ولا فريدة ولا كاراج؟ فريدة. إذا هذه اللي كتواجد فيها ديك غي. هنا عندنا إي، واش كاينة في أبي في اللباس؟ واش في أش هي داك الشاقور؟ واش في إيبو اللي هي البومة كاينة هنا في إيبو؟ وهكا كملنا الصفحة 56. دابا ندوزو للصفحة 57. نكملو ليفالياسيون اي سوتيان. عندنا مازال مع اكتيفيتي اكريت. دابا الأنشطة الكتابية. جيكري أكتب هاد الكلمات. عندنا إيبو، نحاول نكتبها إي بو. شوفوا كيفاش كتكتب. نعاودوها نفس الطريقة. إي بو. إيبو هي البومة. إيبو كنقول نسميوها حنا موكا. إيبو. موراها شنو عندنا؟ عندنا فاليز. فاليز باليزة. نعاودوها في هاد البلايص كاملين. فاليز حقيبة أو الباليزة. ثم عندنا في. في هي البنت. في. في نعاودوها. في. شو النص ديال في الفوق والنص لتحت. في. عندنا بقات لنا غو. غو. هادو معايا. غو. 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 أخيرا غو هي الزنقة أو الشارع. دابا ندوزو لا كوبي. ندوزو للنقل. النقل شنو عندنا هادي؟ عندنا هاد جوج جمل. il va à la forêt. هو يذهب إلى الغابة. il va à la forêt. وعندنا il trouve un hérisson. il trouve un hérisson. هو وجد قنفذا. لقى واحد القنفذ في الغابة. il trouve un hérisson. وجد قنفذا. واضح؟ ندوزو لا ديكتي. هنا الأستاذ ممكن يعطيكم أي كلمة من هاد اللي تعلمنا كاملا. ممكن يعطيكم أي كلمة. هنا قالك جو كولوري لي سيلاب. ألونو المقاطع الصوتية. المقاطع الصوتية شنو عندنا هنا؟ فا. فين كاينة فا هنايا؟ هي هادي. عندنا فو في كاينة هي هادي. غو في كاينة هي هنا. هنا أو هي هنا. ثم غا هي هنا. ثم فا هي هنا. دابا عنده جو كولوري لو مو. نلون الكلمة. الكلمة افوني في كاينة. هنا افونيغ. هنا فونو. وهنا افوني. ها هي افوني. هنا فخوا في كاينة. هنا تخوا كخوا فخوا. ها هي كاينة هنايا. ندوزو دابا أخيرا كاينة جو بريزونت مون بروجي. دابا كنقدم المشروع ديالي في هاد الأسبوع. جو بريزونت ا مي كاماراد. نقدم لزملائي مون دوسيي سور ما فيل. يعني الملف ديالي حول مدينتي. أو سور مون فيلاج ولا قريتي، على حسب انت واش ساكن في المدينة أو القرية. وهكا كملنا ليفالياسيون اي سوتيان ديال الوحدة الرابعة. إلى اللقاء.